السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة ميغابيل لتعلم الفرنسية. موضوع اليوم هو عبارة عن درس مهم بزاف لأنه كيشكل لنا حلقة من الحلقات اللي غادي نهضروا فيها على لا غرامير لا كونجوغيزون فرونسيز، وممتع حيث غادي تلقاو راسكم اكتشفتوا طرق جديدة للتعبير بالفرنسية بكل ثقة. ما غاديش نطول عليكم بزاف، مرحبا بكم في لو كونديسيونيل. بغيتكم تعرفوا واحد الحاجه، ما يمكنناش نهضروا على لو كونديسيونيل الا ما كناش عارفين بعدا شنو هو لو مود فيربال. يكفي بانك تمشي تكتب سور انترنت شنو هو لو كونديسيونيل او لا ديفينيسيون ديال لو كونديسيونيل، غادي يعطيك بان لو كونديسيونيل اي ان مود. دونك اللي غنطلب منكم دابا هو تنساو ولا نحطوا لو كونديسيونيل اكوتي وتبعوا معايا مزيان في هذه الامثله. Tu mangeras du poulet ce soir. Peut-être tu mangerais du poulet ce soir. Il faut que tu manges du poulet ce soir. Tu manges du poulet ce soir. Donc نبقاو مع المثال الاول. Tu mangeras du poulet ce soir. هنا غنتخيلوا بان لا مامون كتخاطب ولدها وكتقول له بانه غادي تاكل الدجاج هاد الليله. يعني هنا شنو هو؟ هنا الام كتخبروا واحد الخبر اللي يقين وكاين ولا شك فيه، امر حقيقي. شوفوا معايا المثال الثاني. Peut-être tu mangerais du poulet ce soir. هنايا دائما الام كتقول ولدها واقيلا تقدر تاكل الدجاج هاد الليله، يعني تقدر تكون هي اللي مطيباه ولا معروضين، واش فعلا غياكلوا ولا ما ياكلوش ما نعرف، كاين واحد الاحتمال. دونك احتمال بانه غياكل الدجاج، ولكن واش فعلا كاين ولا ما كاينش الله اعلم. المثال الثالث il faut que tu manges du poulet ce soir. دائما الام جالسه كتهضر مع ولدها كتقول له وخاصك تاكل الدجاج هاد الليله. ممكن بانه يكون بنين يعني ومختلف على الدجاج اللي كتعدل كل ليله. دونك هذه نصيحه. في المثال الرابع tu manges du poulet ce soir. هنا الام ما تتفلاش مع ولدها، هنايا كتقول له عطاتو واحد الامر. tu manges du poulet ce soir، هاد الليله غادي تاكل الدجاج. اذا كيف ما كتشوفوا هاد الجمل بربعه كاين فيهم فعل واحد هو مونجي، وضمير واحد هو تو، ودجاج واحد، لكن الطريقه باش تقالت مختلفه. يعني صياغه الجمله بدلت المعنى ديال كل جمله على جمله. اذا الصيغه اللي كيتقال بها الفعل هو لو مود، سي لو مود فيربال. الصيغه في الجمله الاولى كانت عباره عن خبر بسيط وحقيقي اللي وقع. في الثاني كانت فرضيه او الاحتمال انه غادي يوقع شي حاجه. والمثال الثالث كانت عباره عن نصيحه il faut que tu manges du poulet ce soir. والمثال الرابع كان عباره عن امر، يعني صيغه الكلام كان عباره عن امر اللي هو tu manges du poulet ce soir. كيف ما لاحظتوا الفعل manger جا مصرف بطرق مختلفه، وهذا كيعني بانه حتى هو كيتبع صياغ الكلام. دونك الفرنسيين جمعوا هاد الصيغ هذه في واحد المجموعه اللي كتكون من 7 ديال الصياغ، 7 ديال لي مود اللي هما l'indicatif, le subjonctif, le conditionnel, l'impératif, le gérondif, l'infinitif et le participe. هاد لي مود كاملين ان شاء الله غادي يكونوا محور فيديوهات قادمه ان شاء الله، لكن اللي غادي نبغيكم تركزوا معاه اليوم هو لو كونديسيونيل. دونك لحد الان عرفنا شنو هو لو مود، دونك ما بقاش عندنا مشكل في التعريف ديال لو مود. يعني الهضره كتقدر تكون عباره عن نصيحه ولا امر ولا جلسه كنتخيل وجلسه تنتمنى وتنحلم، او لا جلسه تنخبر واحد الخبر اللي يقين. قبل ما نعرفوا شنو هما الصيغ اللي تقدر تخليني نوظف لو كونديسيونيل، ردوا معايا البال مزيان في هاد لي زيكزامبل اللي غادي تشوفوا دابا.
المثال الأول: Si j'étais médecin, je participerais à la lutte contre la pandémie de Covid-19. كنت طبيبة كنت غادي نساهم في محاربة كورونا. Si tu venais, je serais heureuse. لو كنتي تجي كنت غادي نكون فرحانة. S'il pleuvait plus souvent, la pelouse serait plus verte. بمعنى كانت الشتا كطيح ديما كان الربيع ديال الجردة غادي يكون خضر. الفرنسيين تيقولوا بأن لو كونديسيونيل هو لو فوتور دون لو باسي. غادي تعرفوا علاش. شوفوا مزيان المثال الأول: Si j'étais médecin, je participerais à la lutte contre la pandémie de Covid-19. يعني لو أنني كنت طبيبة، يعني هذا واحد الفعل اللي في الماضي هو l'imparfait. Si j'étais لو كنت طبيبة كنت غادي يعني واحد الفعل اللي في المستقبل. يعني أنا جالسة هنا كنهضر على الماضي. لو أنني كنت يعني أنا راه ديتكم كاملين للماضي. كنت غادي ندير يعني واحد الفعل أنا في الماضي، ولكن الفعل اللي كنت غادي نديره في المستقبل. هذا هو لو كونديسيونيل. نزيدو المثال الثالث باش يبان لنا أكثر. الثاني والثالث: S'il pleuvait plus souvent, la pelouse serait plus verte. لو أنو الشتا كانت كطيح دايما كان الربيع ديال الجردة ديالنا ولا الغازون كان غادي يكون خضر، اولا يعني الخضوره ديالو كانت غادي تكون كتر. Si tu venais, je serais heureuse. نفس الشيء، يعني واحد الفعل اللي في الماضي، يعني كنتي تجي كنت غادي نكون فرحانه. اذا هنا كنقولوا بان لو كونديسيونيل هو لو فوتور دون لو باسي، وهذا كيبينوا لينا حتى في التركيبه ديالو. كيفاش؟ بمعنى ان الفعل فاش كنصرفوه كناخدو لو راديكال ديال لو فوتور وكنتبعوا ليه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. اللي بغيتكم تشدوا من هاد الامثله انه تعرفوا غير الموقع ديال لو كونديسيونيل في الزمن، واش هو في الفوتور ولا في لو بريزون ولا في لو باسي. دونك عرفنا بان لو كونديسيونيل كيدار في واحد الفعل اللي كيتقال في الماضي والفعل اللي كيكون موراه كان يقدر يوقع اولا كان غادي يوقع. دونك هو لو فوتور ديال داك الماضي. ما تخربقوش عليه بزاف، المساله سهله. انا من هاد الامثله اللي عطيت بغيتكم غير تعرفوا الموقع ديالو كيف ما قلت. المهم هو اللي جاي. الامثله اللي غادي نقول لكم دابا غادي نعرفكم على وقتاش نقدروا نستعملوا لو كونديسيونيل، وإلا عرفتوا فهمتوا مزيان هاد الامثله ما غيكونش عندكم مشكل نهائيا في لو كونديسيونيل وغادي توظفوه كيف ما قلت وشرط في المقدمه بكل ثقه. وقتاش كنقدر نستعمل لو كونديسيونيل؟ اول حاجه نقدر نستعملو ولا خاصني نستعملو فاش نبغي نطلب واحد الطلب يكون بطريقه مؤدبه. شوفوا معايا هاد الامثله وغيبان لكم الفرق مزيان. Peux-tu faire la vaisselle؟ واش تغسل المواعن؟ Pourras-tu faire la vaisselle؟ واش تقدر تغسل المواعن؟ Pourrais-tu faire la vaisselle؟ إذا كان ممكن تغسل المواعن. الجملة الأولى الفعل مصرف في لو بريزون دو لانديكاتيف، الجملة الثانية في لو فوتور دو لانديكاتيف، ولكن الثالثة في لو كونديسيونيل. وهنا غيبان لكم الفرق. كما قلت واش تغسل المواعن ما هي ماشي واش تقدر تغسل المواعن، وماشي هي واش ممكن تغسل المواعن. شخصيا كنفضل اللي يتقال ليا بوغيتو فيغ لا فيسيل، واش ممكن تغسلي المواعن. وحتى انا حتى الا قلتها للناس اللي معايا كنضمن بانه المواعن غيتغسلوا، وحتى الا كان الرفض كيكون الرفض هو بطريقه محترمه ولبقه. اذا فاش كنبغيو نطلبوا شي طلب بطريقه مؤدبه كنخدموا لو كونديسيونيل. كما شفتوا في لو بريزون حتى هو عبرنا به على طلب، لكن بان لينا بانه فاش استعملنا لو فوتور المستقبل كان مؤدب اكثر من لو بريزون. ولكن شكون اللي زيدهم اكثر هو لو كونديسيونيل. عليها كتلاحظوا بانه لو كونديسيونيل كيتستعمل بزاف في الرسميات في الخدمه وشي واحد الا كنتي تتوقروا. وهذا ما لو كونديسيونيل خاص كاع الناس تستعملوا. يعني هو اصلا دار باش الواحد يطلب شي حاجه.
الا مشيتي لشي باتيسري او لا ما كتقولوش عطيني الله يخليك الا كان ممكن عطيني هذه. دونك الا جيتي قلبتيها بالفرنسيه غادي تستعمل لو كونديسيونيل. اذا من غير الطلب بطريقه محترمه ولبقه، غير كنوظفوا لو كونديسيونيل في حوايج اخرين. شوفوا معايا هذا المثال: tu devrais faire la natation pour soulager ton dos. هادي كيقول له مثلا، هنا كنتخيلوا بان الام مثلا كتهضر مع ولدها دائما. انا كنظن بانه زعما خاصك دير السباحه باش تريح شويه ظهرك. هادي كما كتلاحظوا عباره على نصيحه، يعني الام كتنصح ولدها بانه يدير لا ناتاسيون، يدير السباحه. الفعل جا مصرف لو كونديسيونيل لانه كيعبر لنا على واحد النصيحه، سياق الجمله كان هو النصيحه، دونك خاصني نستعمل لو كونديسيونيل. on pourrait aller à la piscine. في هذا المثال الا لاحظتوا صيغه الكلام هي عباره عن اقتراح. الواحد كيقترح، مثلا البنت كتقترح على صاحبتها بانه يمشيو لا بيسين. je voudrais partir en vacances. هنا الفعل مصرف لو كونديسيونيل. علاش؟ لانه السياق ديال الهضره كيبغي يبين لنا على واحد الامل. انا عندي واحد الامل، عندي واحد الحلم بانني نخرج عطله ونمشي نسافر مثلا. si j'étais riche j'aurais une très belle voiture. الفعل دائما في لو كونديسيونيل. علاش؟ لانه السياق ديال الهضره كيبغي يبين لنا واحد الفرضيه. لو انني كنت لاباس عليا كنت غادي تكون عندي شي طوموبيل فاعله تركب. اذا السياق ديال الكلام هو واحد الفرضيه، واحد الاحتمال. دونك هنا خدمنا فيه لو كونديسيونيل. اذا بكل بساطه فاش كيكون السياق ديال الهضره ديالنا كيدور على شي نصيحه، مثلا انا باغا نعطي نصيحه لصديقه ديالي، او لا كنهضر على شي فرضيه، كاين واحد الاحتمال مثلا، او لا اقتراح، كنقترح على صاحبتي شي حاجه، نمشيو نخرجوا، نمشيو نقراو، او لا كنتخيل وتنحلم يعني كنهضر على شي رغبه، او لا جيت نطلب شي طلب بطريقه محترمه. هنا خاصني نوظف لو كونديسيونيل. غادي تلاحظوا جميع باننا في الحياه ديالنا اليوميه كنقيلوا نهضروا بلو كونديسيونيل، وحنايا بطبيعه الحال بالدارجه، وحنايا ما رادينش البال. دونك انا فاش غادي نجي عيانه من الخدمه وغادي نقول مثلا للزوج ديالي انا والله ما كرهت شي كونجي، هنا خاصني نوظف لو كونديسيونيل. الا مشيت هضرت مع بنتي وغادي نقول لها بنتي خاصك تقراي، بنتي خاصك ديري هكا وخاصك تفعلي هكا، فهذه نصيحه، خاصني نوظف لو كونديسيونيل. الا جيت عيطت لصاحبتي وغادي نقول لها اجي ناخذوا نمشيو نشربوا قهوه عند فلانه او لا هادي، فهذا اقتراح، خاصني نوظف لو كونديسيونيل. وبطبيعه الحال الا جيت نطلب شي طلب خاصو يكون طلب بطريقه محترمه، كيف ما كان الشخص اللي قدامنا خاصنا نتعاملوا معاه باحترام. وبطبيعه الحال هنايا خاصني نصرف الفعل في لو كونديسيونيل. كنتمنى من كل قلبي انكم فهمتوا الدرس، عرفتوا شنو هو لو كونديسيونيل وقتاش نقدروا نخدموه. ان شاء الله باقي غادي يكون فيديو اخر غادي نهضروا فيه على لا ديفيرونس انتر لو كونديسيونيل بريزون اي لو كونديسيونيل باسي. من هنا لتما تنقول لكم حاولوا تعطيوا امثله من عندكم، حاولوا تخدموا لو كونديسيونيل. كيف ما شفتوا راه هو سهل، ما تما والو. اذا الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.